السلام عليكم خوتي، 29 مي 2020، vidéo spéciale ليك خويا كليميني. You take away my breath now, boy. Don't you dare steal my heart now, boy. Finalement. A little bit closer now. So some things with السلام عليكم خوتي، 29 مي 2020، vidéo spéciale ليك خويا كليميني وناس المغرب، ناس الجزائر وناس بليده. السلام عليكم خوتي، هذه ليك كيليميني، واش الاخضر الزاد الزديس. السلام عليكم، تحية الناس المغرب، مرحبا بك خويا الكليميني، انا واجدين. السلام عليكم، مرحبا بك خويا كليميني، dédicace ليك من عند الجزائر، من الجزائرية، مرحبا بك في اي وقت. مرحبا بك خويا كليميني، عندنا في البليده. كليميني مرحبا بك في البليده. كليميني تتمني شنك راح اليميني. كليميني نتحداك كليميني. كيليميني يعطيك من خنوني. كليميني مرحبا بك عندنا في البليده 09. كيليميني راح تخلص عليك كليميني بالمقروط. كليميني كاع بالسيبيه. الماكينة. كليميني شوف الماكينة، مركزهم مسلم عليك. كيليميني ولا اليميني؟ في خاطرك من عند الناس البليده، وان شاء الله يحلوا لنا الحداده وتتفرج وتشوف مليح ال matériel. يا خويا كيليميني الافعى السامة، الناس البليده والزيروني. كيليميني راك اليميني من عند الناس البليده. كليميني مرحبا بك في البليده. كليميني خويا Algérie البليده 09. ماكس كما يحبوا سيسو. 200 09. هيا.